مرة عمري تقريبا 14 او 15 سنة هيجي، امي طاحت برقبة ابوي، اخطب له مرة، زوجه، خلنا زوجه، صار زلمة، صار كذا، ما ادري شنو، تلح على ابوي. المهم يوم من الايام ابوي صار يخطب لي مرة، راح لناس ياويد وهو ويا شياب كلهم ماتوا الله يرحمهم، راحوا يخطبون لي مرة. قالوا النسوان، قالوا ما بيها شيء بس خلنا نشوفه. العرب قبل ما يقعد وياها وهاي لا هيك يعني من بعيد يخطب حتى يشوف انه بيحاض ما بيحاض. وانا سارح بالغنم وسارح بالشياه، لابس لك مية وفوقك لا واخويا، والروسيه اجتنا طايره، الروسية لا يتواحد تكبس بريك ما بيها، راحت لغاها طقت لها فره وردت عليه. بيها ولد اصعد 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 اصعد، ها خيرك شكو؟ قال اصعد. ابويا وين؟ قال يردونك الشياب يردونك. خير ان شاء الله الشياب يردوني. صعدت. المهم جابني قال اخوي خطبوا لك مرة. يا ابرك الساعات، شنو هالصباح الحلو هذا، شلون؟ قال والله ويردن يشوفنك. لا خذوني، لا لبسوني هدوم، لا من الشياب قبل خذوني، قبل نزلوني ورا بيت، بيت شعر، نزلوني ورا البيت ونزلت امشي استعرض حتى يشوفني. النسوان هدلت الرواقات تتنوع، حتى المالها شغل، حتى العجوز، حتى الدنيا كلها تريد تتنوع للحظي للعريس. شلون عاد عريس؟ المهم جيت امشي شافني، افتريت طبيت للشياب. الشياب قبل ما يتفاهمون وما يحترمون هاي الصغار، قال لك تعال تعال، شايب شواربه بيض وصايرات منها صفر من التتل، كل ساعة وبرم تشيس، اقعد هنا اقعد هنا ثبر اقعد. سلمت، ما ادري ردوا عليه السلام ما ادري لا، قفيت قعدت هيك ذيك الحالة القشرة. راح ابو البيت يروح بيت شعر بينه وبينهم خامة، يعني تسمع يسولفن، اسمعني من يسولفن. قال ابويا شفتوه؟ قال لي اي. قال ابويا هسه شو تقولين؟ شقل لعمامك؟ اسمع البت ايش قالت له؟ قالت له ابويا شنو الذنب اللي مسويته انا حتى تعاقبوني بهيك عقوبه؟ شنو اللي مسويته الذنب هسه بنت الحلال؟ يقول ابويا ما اريد ما اريد، شو ما زيك على هالسالفه هذه؟ ديواني يسمعني كله. قالت ابويا شنو الذنب اللي مسويته انا وتعاقبوني هالعقوبه هاي؟ قال ابويا هلا جاويد وابو خوش رجال. قالت له ابويا على شنق روحي؟ شو تريد حالتي انا؟ هذاك يوم انتهيت خويا صرت هالكبرني، ذلتني ذله قشرة. المهم اجانا قال عمي ما لكم نصيب. خير ان شاء الله ما عندنا نصيب. قالوا يلا قومونا قومونا. قاموا الشياب، الشايب هذا اقشر، امشي قدامه قال شو اللي الزلمة اللي ما تحترمه النسوان ما بي خير. هو ايش تحترم من النسوان؟ انا لابس دشداشه 4 سنوات، اشتري لي دشداشه واصله لركبي، ما ممشط شعري يمكن 6 اشهر، ما مزينة، يعني غير يكون هسه تريد تشوف لها مخلوق بشر تشوف وجهه ماكو، يعني ويذب اللوم عليه زلمة، زلمتي زلمة كيس روبه.